سلام الله عليكم اخواني اينما كنتم. هنا في قصبة مولاي علي بن راشد، هذه دار الحكم. جوا دار الحكم في كم من شغله مرتبين هيك، تعالوا احكي لكم اياهم ولكن من الداخل. تعالوا تفضلوا. طيب اخواننا، اول شيء بدنا نبدا من عند هذا المكان. هذا المكان فنانة من اهل شفشاون عملت شغله كثير حلوة. شو هي؟ هاي النافوره هي عبارة عن حدود اسوار القصبة، قصبة شفشاون على شكل الحدود. بعدين شو كتبت؟ كتبت باللغة العربية حروف كلمة شفشاون. هاي الشين، هاي الفاء، وهي الشين الثانية، تمام، وهي الألف، وهي الواو، وبعدين هي النون. بعدين عملت هون 4 رموز. هذا القرميد اللي بيبنوا منه الأسقف، وهذا الرمز الثاني هو عبارة عن الزقاق، الزنقة اللي إلها منفذ، لأنه في هون زقاق ما إله منفذ. وهذه الإبرة التي يتم الخياطة بها، وهذه الرمانة، وهي عبارة عن أحد منتوجات أو أهم منتوجات مدينة شفشاون. إلى اللقاء.